وليفي، مساء الخير عليكم. عبالي بكم تسهروا، عبالي بكم سهرانين الكل. مرحبا بكم. les couleurs، نقول les couleurs يا بديت نباقي بعد بدي vraiment يهبلوا بنظر اختي. جبت لكم les modèles جدد تاع كريم ابراهيم. كالعادة نخليكم حتى نبارطاجيو ال maximum باش نبدا نبدل لكم ونوريكم جديد. راهو top top. حبسوا التحرك، ربي يعيشكم. شفتوا علاه نحب ندير live وانا وحدي؟ شفتوا علاه نحب ندير؟ لا مد عم لبس بها، خليها، نحب نلبسها هاكا، نحب ندير لما ندير في داري خير live. تقدروا تتحركوا. ما نحملش الحس. انا كي شفت ولادي ما تسمعوهمش، والكبار هنا ها كل دوك بداو يهضروا، دوك بداو يحبوا يكحوا ويعطسوا. راجلك ما يحبش يسمعك صوت الكحة تاعك في ال live اللي حاصله فيكم، وانت normal روح دير ال live هنا. Bon partagez partagez البنات، بارطاجيو. دوك تشوفوا اني ما نبداش، راني حتى نعود 2000 بلا اي couture كاريما اي ديرت حوايج top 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 top. راني نستنى في la collection هادي. Non هادي تهبل. راني نستنى فيكم البنات، راهي جبت لكم des modèles. نبدا ندور لكم وتشوفوا. شوفوا les manches، شوفوا هم يهبلوا يهبلوا. هاكي هاكي ديري هاكي، تبداي على روحك، باش كتقيسوا لي ما تقيسوهش. Voilà شوفوا يهبلوا يهبلوا يهبلوا. هذوما القاطفة تلقاوها عند حفين الاقمشة الراقية. يا حسوله يعيشك ام اهلين. جبت لكم des modèles يهبلوا. هاك مع بالكم البنات، راني مازال لي quelques jours ونروح، بصح والله قلت قبل ما نروح pourtant حنغير نغيب ليامات هذوما حتى في les stories 2 jours ما تشوفونيش، mais قلت نحط لكم la collection جديدة parce que vraiment top. كون ما كنتش حنقيسها راني تربي، ما كنتش حنديرهم live حتى نروح قستهم. قلت توا نحل live tout de suite نخليكم تحكموا. مادامها تحكم في les modèles، ومادام ال tissu مازال عند حفين الاقمشة الراقية، ازربوا بيه البنات، كلش من بعد ازربوا. راني زربت بيه، زربت درته لكم. الصوت ناقص. هاو ليل هاو ليل، وحنا في باطيمه ساكنين. موديل هايل مبدع صح، يهبلوا يهبلوا الموديل يهبل. دوك تشوفوا في les photos، ما تقيسيليش ال ring light. دوك تشوفوا في les photos ندور لكم. عم بالكم اني شعري مازال عم بالكم بيه، رحت البحر خليته يرتاح، ما درت حتى شيء، ما زلت لا brushing لا والو. طلعوا ال live البنات، اني ما بديتش الثانية والثالثة حتى bon trois modèles، هذه واحدة اخرى واحدة اخرى. تشوفوهم les couleurs les modèles. ال dentelle تاعنا ازربوا بيها، الدونتيل تاعنا ازربوا بيها. وفض الصوت ناقص، كيفاش الصوت ناقص عندكم؟ بلي سليمان partagez انتي قاعدة كاع هاكي حالة live عند الصفحة تاع حفين الأقمشة الراقية وسيم حلي live شابة ما شاء الله. صفحة حفين الأقمشة الراقية وسيم حلي live البنات، طاقيت لكم الصفحة تاعهم. الصفحة تاعهم راهي فيها les modèles جدد ما حطيتوهش هذوما، مازالوا ما حطوهش. ايوب عندك تقيس لي باب لك ما كبيرة تقيس لي فيه قاعد يتخلخل. صوتك ناقص يا البنات، يا البنات نهضر بالعقل، هاني خفي ليل لو تخونوا ولا نعيطوا والناس تسمع فينا يبعطيما. بارطاجيو ال live دوك نعلي صوتي، دوك نسخن. بارطاجيو ال live دوك نسخن. شوفوا البنات من تحت évasé شوية، هي évasé ال modèle هذا او مش محدد عادي كيما كان يدور. انا زربت بيهم normalement ما نديرهمش اليوم ال live، لازم نحدوا هذا باش يحكم من هنا. ها هو شوفوا زي ما من ورا، شوفوا قاعد يهبل. انا نحب نلبسهم هك، قال لكم انا ما تلبسيش هك، طلعيه نحبهم هك، ما يجيوش هك كيما نحب. طلبت الماينه قالت لي ما كاينش الصوت، خلاها نزيد في الصوت وزهرت لكم. طب يشوفوا القندوره بكره دخلت في الصوت. شوفوا حافيان للاقمشه الراقية، هادم القنادر les tissus راكم تلقاوهم عندهم، راهم des tissus جدد قطيفة وش اسمها digital تاع الترك original، راهي original تاع الترك de façon ام كاتبين détail وبالمصداقيه، وفي la page تاعو راهم حاطين حتى الاسعار، حاطين الاسعار وحاطين لكم les pages aussi اللي تقدروا تلقاوهم فيهم، يعني vraiment مصداقية حتى ما تلقاوش عنده او يحط لكم وين تلقاوهم. راهم عنده باش يضمن لكم في الناس اللي عنده الحر، هذوك راهو يطيقهم لكم عندهم في la page. Sinon البنات راهم عنده، ازربوا بيهم، راني حنقص لكم 3 couleurs في ثلاثة يهبلوا. وفي les modèles عند Couture كريمه، اختي كريمة ابراهيم اللي راهي تستعمل غير الانستغرام. دوك نطاقي لكم الانستغرام تاعها، ومش مقلبه من هنا، لازم نحددها اختي. اها مش مقلبه هذا او نحدد، دوك تشوفي يولي روعه. اي vraiment يهبل ال modèle، modèle مليح، soit modèle على الكيف. ها ماهيش مقلبه فيها، والاخضر يعني خارج معاها. تقدروا ديروا دونتيل ازرق بصحة وحياها الاخضر، الاخضر حياها على الكيف. تهبلي تهبلي، الله يبارك، top. Merci beaucoup البنات. موديل كيما عودتنا كريمة ابراهيم في الانستغرام، ديروا كريمة ابراهيم دوك تخرج لكم وتشوفوا les modèles الكل. ورا ال live directement حنبوستي لكم les couleurs و les modèles هادو. La collection هذه تاع الشتا، هذا قطيفة خفيفة ماهيش خشينه ياسر، بس على بالي مازلنا سخانه ومازال الحال يعني ما بردش برد ياسر. القماشات هادوما يعني ديما يعني كيما العادة كي نحط لكم كريمة ابراهيم نحط لكم عاد حفيان الاقمشة الراقيه، pardon، حفيان الاقمشة الراقيه. تلقاو numéro téléphone شعيب عادل، كاين يعني اللي ريبونديو عليكم. هادوما الناس اللي يسحقوا من 58 ولايه. Sinon في الولاية راهم يديبلاسيو يعني من عنابه ولا الولايات المجاورة راهم يديبلاسيو، واللي ما يحبش يديبلاسي راهو يبعث لهم partout، وراهو يبيع بالجملة aussi للي يسحق. او حاط كما قلت لكم يا البنات les détails كل حاطهم في la page تاعو، وحاط aussi كيفاه تروحوا له، حاط فيديو كيفاه تروحوا له ميبانجليه في الصفحة تاعو هو الاول. Donc خشوا في الصفحة تلقاو n'importe quel tissu هذا par exemple، تلقاو les couleurs اللي فيه كل واش اكزيستي comme couleur فيه les couleurs يا اخي، ça les motifs، pardon، فيه les motifs اخرين. كي تبدلوا les motifs je pense حتى les couleurs يتبدلوا، و les قماشات اللي حنبدلهم لكم كاملين. المهم la matière راهي ملاحه، la matière يعني تهبل. وعنده après عنده، المهم حنا بريزونتينا لكم المشكل، وكي تخشوا الصفحة كم تشوفوا واش عنده. شوفوا يعني vraiment تهبل يا البنات، تهبل، يعني تشوفوها كيف تلمع وتتلاون، تتلاون تتلاون كي تمشي وتتلاون وحدها. دوك في les photos و les stories اللي حنعملهم بعد في les vidéos تبان لكم خير وخير. هيا طلعوا live باش نبدل لكم واحدة اخرى. ندور لورا، هاي ندور لورا، كنت تشوفوها من تحت. قولي من تحت انت ال live تاعك نجمي تجيريه. Voilà شوفي راه نهزها منا évasée من تحت، ماهيش sirène، اي évasée، ما نحبوش حنا ال sirène. هكا في القعدة تبان، بس نقعد لكم بها دوك تبان لكم. اني بال talon وانا طايحة على رجلي البنات، مش كتبت لكم بشر، بس اني طحت وتمرمطت من رجلي هادي، راني نستنى غير وقتها نروح باش نروح سبيطار، parce que vraiment تهلاو فيا كتر خيرهم يعني وداروا لي كلش. بصح واحدة نطلعها منا، راني طلعتها من باش نزيد. تهلاو فيا بصح ما داروليش حاجة كبيره، ما عباليش برجلي وش باها، بصح راني vraiment خايفة لا نزيد نطيح، خايفة نزيد la cheville، خايفة نزيد تدور لي، حابة نحي ال talon. راني عاوجكم وعاوج القنطوره وعاوج القماش وج ال modèle، ال modèle partage. كنت تقرا في les commentaires نعم كل يوم حرحرتهم، قالت لي وحده يوم حرحرتهم ام سيف، وعليها ام سيف هم يحبوني، انا ما نحرحر حتى واحد، انا نحب الناس نوريهم في les modèles ونجيب لهم les recettes ونجيب لهم les restaurants جدد. والله نجيب لكم غير في جديد. يبلا موديلي صح. نهبط خير هاك خير، هاي قالك هكا خير، صمم بكم mode silencieux من silencieux منا. الله يبارك تبارك الرحمن، راكي زينة، زين ايامك اختي زينة ما شاء الله، زين ايامكم يكثر خيركم. Merci beaucoup. درك نبدل لكم موديل واحد اخر البنات، ولا نستنى شوية صابرين. La matière تاع القماش قطيفة قطيفة digital ترك حره تهبل، ما توريوهاش هادي، ما توريوهاليش حتى بس عندك التأكيد دا عليها بوبي دوك نجي نلبسها. تهبل هادي، هادي تهبل صح، هادي ياسر ديما نديكم هكا باش هادي اللي حنقيسها لكم دوك تشوف. اللطف عليك لبسي ال deuxième محلاك، عايشك ام محمد. نموت عليك دوغات هبلي، عايشك يا اختي، merci beaucoup. بدلي ال deuxième، هاني نستنى نبدلها، c'est bon شفتها تفصل في les photos تقدروا تشوفوها خير وخير. كما قلت لكم راني مطاقه الصفحة تاع حافين الاقمشة الراقيه، وراهم حالين live en direct من هنا aussi. دوك يبقى ال live نخليو كلش. بدلي جاني النوم، ما يا اختي كان جاك النوم ارقد بسبع صحات، دوك تنوضي صباح تلقاي كلش. واش درت لكم وعلاه؟ يعني في الوساع والرحمه، الله يبارك، عبالي تعدي غير من هنا. كيف كستين كان تحرك، سبحان الله، ما تمسوهاش. ربي يشفيك، يعيشك يا اختي. يما يما تخبيو صوارد في ال carrelage هذيك في الصالون ونحط l'adresse تاعكم الليلة بات هنا. فال carrelage تتحرك، c'est pas normal. بابا با حركة حركة بل بعد تتحرك هي فارغة déjà، كنت تتعمري حكمه روحها. بديت اللحظة الحطه العنابيه مع عذرة يا عينيا، الشعر ما حن. بديت الحطه العنابيه مع عذرة يا عينيا، تعجبيني ديما top، يعيشك اختي، تحياتي، تحية عظيمة لك. واو top، واو top، merci beaucoup اختي. حصلي البنات هديه والله العظيم، يعني انا ما كنت حنستنى بعقلي خلاها نروح نديرها لكم، قلت نزرب لكم تروحوا تبروفيتيو بالقماش باش ما قبل ما يفض، او والله يفضلوا في ساعة ما تولي تقولوا يا دوغا راكي حببليتي حاجة ما كانش. ال motif راهو كان plusieurs، les couleurs aussi، ال modèle aussi، حتى ما الدونتيل يزربوا بيه، ام كلشي يفض في ساعه، الله يبارك، وديما كان جديد. دوك تشوفوا هذه تهبل. après pour moi chacun son goût، كل واحد له goût تاعو. انا pour moi حتى تهبل، وواحدة اخرى تهبل، خلا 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 تهبل classe. يعيشكم البنات، merci beaucoup، عينيكم ملاح، وانتم les abonnés تاعي والناس اللي تحبني انتم الملاح وعندكم ذوق مليح، هذيك تعجبكم حاجتي. روحي بدلي deuxième، امرك امرك تاع هاي، نروح نبدل روحي من هكا، هاني جاية. بارطاجيو باش هاه ليس الشعر حبيبتي جات وحدها، لبس شعر ما فهمتش كتان ولا وشنو. قطيفة رهيفه خلا digital تاع الترك، حره origine d'origine، premier choix. اي قالت اختي، قالت تقول لي premier choix، اي يعني vraiment ملاحة قطيفة، يجيب غير حوايج ملاح هو بخير. ما شاء الله عليك، لازم نشوفك قبل اي ما نرقد يا عمري، يعني merci beaucoup. راني جاية. يجي drapé كيما هكا، هذا يجي كيما هكا drapé. قالت لي لا ما شفتش روحي، نشوف روحي هنا. هذا هو لك ال style اللي نحبه، هذا يجي هكا يا اختي drapé. هاي j'adore، نحبهم انا كيما هكا. c'est modèle يعني ça se démode jamais ال modèle هذا، الموديل هذا راهو ما يديموداش خلاص، تقدروا ديروه وتعاودوه قدام سنة يبقى كيما راه. نحب نطلع عندكم باش نكره. المهم راهو modèle drapé يجي كيما هكا، عطيتها لي اختي وانا درتها في لبستها تجي هك bombée هكا c'est bon. كيفاه ندير هاك؟ جيب لي كاس ماء اليوم. c'est bon. الابيض هذا يبان شوية طاير، كيعود كل حاجة مزيد تبان بلي فيها c'est bon كيما هاي. هاي البنات تهبل، كنت تشوفوها هذه قدامكم، soit la couleur تاع tissu soit menthe او نواره، يبقى خفيف خلاص ما يبانش ياسر. بس هي نواره كيما راكم تشوفوا تهبل. القماش الخياطة شوفوا كيفها جاية من هنا، le dos قول نو هاي. ما فهمتش. هم يعرفوا الدنيا كلهم، هم اللي يقولوا لي. تهبل تهبل تهبل. نحب نشرب عشت حتى شلايف. اللي يقولوا لي عليه صوت مش هاي يقتل يهبل. لولا خير هاني قلت لك مش عارفه صنقو، كل واحد له goût تاعو. انا هذه عجبتني. صوري صوري لو شوفها قدامكم تهبل. المداول الاول خير، même هذه ملاح، الاخرى خير منها. مالكش تعاود شوية الموديل هذا عاديك، انا حبيته الموديل هذا، مالكش تعاود عاديك جاك معاك. تاع الرابطة عندها ياسر. صوريكم البنات باش نحط لكم story. لبستها تجي عليك تبارك الرحمن. عجبتني هذه خير، كل واحد له goût تاعو، واحد عجبته الاخرى خير، واحد عجبته هذه خير. انا عجبتني هذه خير، après كل واحد وكيف نال. نقعد البنات نحاول باش نصور برك دقيقة برك، نقعد هكا نصور après c'est bon. ها لك الحياة على الكيف، ديري les photos قدمي هكا منك ما تبانيش. انا ورا الخيط هذا تفصل الخيط كامل ما يبانش، كي ورا الخيط حتى تجي هنا وتباني. شفتها ال cadeau تاع مسي عبيد تهبل، قال لي متنحيهاش خلا من البوح ساهل اللي درتني. تشوفوا les couleurs قدامكم كيفاش جاتني classe، كيفاش جاتني تسخف. après c'est un modèle qui se démode jamais، هذا تاع لونين البنات او موديل ما يديموداش. تشوفوها كيفاش جاتني يا البنات، جاتني تهبل، جاتني vraiment تسخف. شحال الثمن هذه والاخرى؟ شوفوا البنات راهم مكتوبين كلش، les prix تاعهم الكل مكتوبين في la page تاع حفيان الاقمشة الراقية. وروحوا la page تاع حفيان الاقمشة الراقية تلقاو كلش، تلقاو les prix، تلقاو كلش بمصداقيه. عاودينا الاولى، هاو جايكم الخير. تشوفوا ما تشوفوا الاخرى زي ما تهبل، بعد تقولوا عاودينا الاولى. كي تشوفوا الاخرى صورينا اليدين، دوك نصور لكم كلش ونبارطاجي لكم. كي تشوفوا الاخرى قولوا لي. نلبس القندورة ونلبس التونسي، حابة نلبس القندورة ونصور التونسي. ولا حبيت نلبس القندورة والتونسي نصورو كاع، نصور التونسي سيد. هاي لبسوهولي نمشي باهمين. عاوي راني جاية البنات. مش كيف كيف. هذا يهبل البنات. حسني بس ما قدرتش ال talon بركة، هذا او يهبل يهبل، مش قادرة نزيد نلبس لكم talon، راني حسن نلبسوه، نرتاح شوية نلبسو. عادليهولي زين. يما يهبل هذا. تشوفوا القماش قدامكم، هذا تونسي يعني نص بنص كما راكم تشوفوا، بس تقدروا ديروه قندور الا حبيتو، مياو تونسي ها يهبل vraiment يطروش. C'est un modèle très très classe. ال marron، ال marron فلاشيت فيها وكاين تلقاو les couleurs كل، بس راهو ال marron ننصحكم بيها. ال doré اللي فيه القناويه، شوفوا ال motif اللي فيه. شفت des motifs اخرين بس ما كان الحق هذا المخير. الاخرين مش نطيح في السرعة تاعكم ها، بس على الاخرين نقول بوخ، انا يعرفوني نهضر الحق ما نكذبش على المتتبعين تاعي. الاخرين هم شوية هكا مشارجين ياسر. هذا top، هذا شوف هذا وزيد كيف خيطته اختي ربي يعيشها لي. شوف هذا زاداتو هنا استيك، تحبوا تلبسوه هكا، تحبوا التونسي ويجيبوه محلول. après اللي يحبوا طالع شوية، انا قلت لها عصري هاي من هنا كرشي مش كيما الاخر. La jupe ها هي كيما راكم تشوفوا، ها هي عريضة soleil يتربط من اللورا، باين من اللورا مربوط مليح، قاعد يهبل يهبل التونسي. التونسي شوفوا la couleur هادية تاع القماش هذا، c'est du gros fil، c'est ça le gros fil. القماش تاعو البنات ماهوش élastique، يعني كي تشريو ما تطمعوش في حاجة قليله، شريو يعني فضفض. هنا اختي خيطته لي هاكم تشوفوا في الخياطة زي ما تهبل، يعني انتي تيتي تقدروا ديروا غير الرقبة بركة كيما هكا من تحت كندوره normal، وتقدروا ديروها كيما دارته لي هي هكا، كيما التونسي، بس ما يبانش يبان قندوره كامل. هو ها هذا وحده وهذا واحد. La jupe soleil فيها doublure، تشريها معاه ولا وحدها؟ وحدها، بس ما يبينش شوية، ما يبينش ما يبينش crêpe، c'est crêpe foulard voilà. قاعدة تهبل تهبل. شوفها هذه la couleur تاع تهبل البنات، اللي فيها ال marron اللي فيها يسخف، النقلة روعه روعه. فوطي ودر اختي هدرتي المرة اللي فاتت على دواء اللي يقتل الشهية، اختي راهي هودت ورمسي زاولها كلش، وهدرت لكم مع les corsets، يعني نقولها لكم درك، هدرت لكم مع les corsets و les lentilles، قلت لكم تسنى في الشي يخرج لها من la douane. البارح بعثت لي la nouvelle سيزاولها كلش، اصبر كلش حتى انا نشوفوا كيفاه نجبدوه من la douane، لا قدرنا ربي ان شاء الله هاني نقول لكم ندير story. بس كي تشوفوني حبست مش ندير في story، عرفوا باللي في فرنسا في l'Europe كاملة راهو كاين تاع livraison. هنا راهي مسكينه، راهي déprimée، راهي vraiment déprimée. 15 مليون اختي. شوفوا على البنات، ها هو الموديل يهبل très belle روعه. واش قالوا عندك؟ bien عجبهم يهبل ما كذا حتى هضره. كاش نهار خير بالكم حاجة مش مليحة. ال motif هذا يسخف، ما صورتونيش بيه. واش ديرك غدوه؟ هزي 3 معاه هذا ال motif. انا قلت مش مليح. لا حبيت كندوره، انت درتيها لي نص بنص، ما فهمتش علاه. درت لي كندوره مقسومة على النص، حبيت كندوره كاملة. هاي جاتني كندوره جهبله سيرفولكا زين احلى عسل. هذا ما للكرا، non مش للكرا وخايطه بنتي الخايداش عندها. شري لكم خواتاتكم كنتكم وجيرانكم، هديك ما عندك عزوزتك الخراي مش غالي. الزين يواتيه كل شيء، عايشك انت هبلي وانت اللي باهيتي، عايشك اختي merci beaucoup. والله مليح، والله مليح، واجب مليح ياسر. المهم البنات تهبل وانت اللي باهيتيه، ما نطولش عليكم. واش نقول لكم، نزيدو نروح ندير لكم نطلعوا لكم في les photos، نبارطاجيو les photos في الانستغرام، في les stories تاع الفيسبوك وفي الانستغرام، publication directe le soir قبل ما نرقد. نموت عليك تهبل يعيشك ما شاء ما غابله شفتي يهبلوا. سامحوا لي نعرفهمش في الفيسبوك، بس هاني في الانستغرام نعرفهم الكل، غير لكان اللوجو تاع الواحد تاعهم قداه الخياطة. روحي بالك اختي تساعدك باش يقولها دغا برك. شفت لك دغا عندك في دار تساعد مسكينه، ما تقولش خويا شو تعيطوا لها شي تقلق من تعيط لها، بس كتروحوا لها ما تقول حد شي تحشموها. روحوا طبطبوا عند couture كريمة. زيدي نزيدكم استناو عندي عرس، عندي واحدة تهبل بس حنلبسها لكم في عرس. تخبري راهي بارك. زيدي الزيادة للبقرة اختي، انا واش نزيد؟ اني رجلي سنن déjà فكرتوني. زيد نحبط هكا باش تشوفوه مليح. ها تحبسي تما هو نسيتكم حفلين الاقمشة الراقيه، حفلين الاقمشة الراقية. نقول لكم تبقوا على خير ان شاء الله من الحسن للاحسن. جيبوا ديما جديد، تفصلكم ديما بلا ما نوصيكم، ديما جديد وديما مليح والله يبارك. يعني vraiment ان شاء الله ديما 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 عندكم جديد المليح. جيبوا قطيفة خفيفة سنة ما كانش برد باكش مشو حيجي خلاص، جيبوا خفيف. voilà في امان، تبقوا على خير. دوك نبارطاجيو ال live تاعكم معنا في اللمسات على خاطر ال live. ديري سلمي على كريمة، قول لها تسلم عليك حبيبتي، تسلم على يد حبيبتي. لبسي درك بارك والله يا اختي ما مش نحب نحرق la surprise. روحوا عنده دوك تشوفوا، دوك يقول لكم على بالي بيهم، دوك يقول لكم هاي la surprise اللي حتلبسها دوغا، بصح الموديل non. روحوا واجد عند دوك تشوفوا، دوك تخشوا عنده تشوفوا العجب. عنده حوايج يهبلوا، عنده بنادر يهبلوا، بس كان رحت على حاجة وليت في حوايج، عنده حوايج يهبلوا. روحوا على بالي بيكم دوك تشوفوا. سكيكدا قريبه العنابه، ما عندناش القماش هكا ويعمل livraison اختي، la livraison partout. voilà هيا نكمل دركا، نحبس ال live باش نروح نبارطاجيها لكم في les stories، نصورها bien. هاي gros bisous les filles، très bientôt ان شاء الله. عايزوا les stories في الانستغرام عاد راوي نايس، والفيسبوك aussi.